كوكو البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم جبت لكم فيديو غزال البنات ومهم، ولكن سمحوا لي وكنعتذر بزاف لانني جبت البصله بيضاء ماشي حمراء، ولكن بغيت نشاركو معكم على حقاش دازت عليا بالمرض بزاف البنات. قسما بالله لا تكرفست بزاف كاع، ولكن بغيت نقول لكم البصله احسن علاج للدواء. ليها بزاف د الحوايج، هي راكم كتعرفوا ان فيها الكبريت، فيها انتيبيوتيك، فيها كل شيء الصراحه. البصله ما خصناش نستغناو عليها. البصله مهمه البنات، دائما تناولوها كعصير، ولكن ماشي نكثروا منها بزاف. المهم البنات كتعرفوا البصله الحمراء حتى هذه راه حتى هي دواء، حتى هي مزيانه. المهم غير انا كنأكد عليكم انني حيت انا درت البصله الحمراء ما بقاتش عندي الصراحه. البصله الحمراء راه غزاله وصحيه وزوينه البنات، واليوم انا لقيت هاد البصله عندي وقلت غادي نشاركها معكم. البصله راه كاينه في كل بيت، يعني كتلقاو البصله. يعني البصله ها نتوما كيما شفتوا هذيك البصل، غير هو البصل الاحمر كيكون احسن. لهذا البنات جبت لكم هذا الفيديو اليوم لحقاش مريت بظروف خايبه بصراحه، مرضت بزاف وخديت الدواء وما خديت. وبصراحه البصله هي اللي خلات لي كتعرفوا انا راكم عارفيني طبيعيه، وكنجيكم الصراحه وكنجيكم المعقول. درت الدواء ودرت سكينجبير في اتاي، درت الماء والحامض، ما درت البنات بصراحه. كما كتعرفوا ليها بزاف ديال الفوائد وصحيه وغزاله بزاف، لهذا قلت غنشاركها معكم. البصله ما خاسرين حتى شي حاجه، وكل بيت راه فيه البصله. داكشي علاش بغيت نشاركها معكم، وداكشي علاش طولت عليكم في الفيديو شويه، ما بقيتش كنصور الفيديوهات. بصراحه كتكوني مريضه وهكا كتحسي براسك مسخسخه، ما بغات تهضري مع حتى شي حد، ما بغات ديري والو، كيكون عندك شويه ديال بحال الكآبه، بحال الملل، بحال ما هكا هو. ولكن واخا نصحكم البنات ان الا كان الواحد مريض وهكا خاصو بالعكس، خاصو يخرج، ما يجلسش، ما ينعش، باش ما يتزيديش تمرضي اكثر واكثر. لهذا البنات قلت غنشارك معكم هذه الوصفه اللي زعما داواتني زوينه بصراحه. بزاف العائلات كنت تلاقيت مع النساء بزاف كيقول لي ديري العسل الحور مع الحامض، كيخفف عليا، ماشي ما كيخففش عليا، ولكن ملي درت البصله مزيانه. انا عارفه البصله انها مزيانه لمرض السكر، يعني انا البصله كتقاد لك السكر، اذا كان السكر طالع كتهبطو لك وكتخلي كتقاد لك السكر البصله، ولكن ماشي كنكثروا منها. البصله محكوكه كنزيدوها مع شويه ديال الماء، كنشربوا معلقه مثلا. عندنا كاس نحكوا الماء ديال البصله، راه اي واحد راه عارفو. كنحكوا ديك البصله، كناخذوا الماء ديالها، هاد الكاس مثلا ديال العنبه، كنعمروه، كنحكوا بصله كامله قد هكا، كنكوبها بحال هكا، ونديروا القياس اللي بغينا، كل واحد يدير قياسو اللي بغا. المهم البصله كنزيدوا عليها شويه الماء بحال هاد الحبه ديال البصله، غندير معها هاد الكاس ديال الماء. شنو غناخذ؟ معلقه في الصباح قبل الفطور كناخذ معلقه، ومن بعد ما نفطر نشرب هذاك الكاس اللي كيكون باقي، نشرب منه عاوتاني جوج المعالق. ما نكثروش منها بزاف البصله، معلقه وحده قلت لكم معها الماء، يعني في الصباح قبل الفطور. ومن بعد ما نفطروا نشربوا عاوتاني ناخذ منها جوج معالق، حيت ما نكثروش منها بزاف. لحقاش راه واخا كنقولوا البصله لا كنطيبوها كناكلوا، راه قلت لكم راه عندها واحد الفوائد كثيره الناس بزاف كاع. داكشي علاش بغيت نشارك معكم هذا الفيديو. بصراحه انا نحكها علاش لا، ما كنتش باغا زعما قلت بلا ما نحكها، ولكن صافي نحكها ونستعملها. البصله ليها فوائد كثيره وزوينه بزاف، والله الا قسما بالله زوينه البنات كما شفتوا. ها نتوما البصله راها غزاله وصحيه. انا كاع ما كنت عارفه، انا عارفاها كتصلح للسكر، ولكن ما كنتش عارفه انا غنستعمل غير هاد النص ديال البصله صافي. المهم غناخذ طبسيل كما شفتوا. خديت هاد النص بحال هكا غنحكو، راه كل وحده عارفه شنو كدير. انا غير بغيت زعما نشارك معكم وصافي. وصفه راه غزاله وصحيه وزوينه بصراحه. هانتوما شفتوا هي كتطلق هذاك الماء ديالها بحال هاد شويه اللي درت، هذا راه غير شويه ماشي كثير. هذا مثلا غنزيد عليه الماء، غنزيد عليه غير ربع ديال الكاس. انا غنوريكم كلشي بالضبط باش تعرفوا. هانتوما غناخذ الكاس، غندير فيه ديك البصله اللي حكيت. راه البصله ما تكثروش منها البنات، انا كنأكد عليكم. الا تقولوا لا البصله ما غدير، راه
يعني هي عندها منافع كثيره ولكن ما نكثروش منها بزاف. هانتوما كما شفتوا. انا غنشرب هذا دابا نيت، علاش ما غنشربوش؟ واخا شربتها في الصباح غنعاود نشربها. شوفوا شحال ديال البصله. هانتوما انا كنوريكم كلشي وكناكلها لكم. الا بغيتو تصفيوها صفيوها. صراحه انا كنت كنصفيها في الاول ما كتجيني شويه خايبه قاصحه الصراحه، ما كتقديش عليها، ولكن من بعد راه وليت كناخذها بحال هكا بصراحه. هانتوما شحال زدت تاع الماء حيت راها قاصحه شويه. شتو صافي. هاي بغيتو تصفيوها صفيوها. الصراحه انا وليت كندير ليها هكا، كنجغمها هكا بصراحه، كنت كندير معلقه. المهم من الاحسن انا ما قلت لكم ضيفوا ليها لا عسل لا حتى شي حاجه، غير بحال هكا. كاينين شي حوايج بساط عندنا في الدار وما كنستعملوهمش وكنبقاو نقلبوا ونبحثوا، وهي راه الصراحه راه غير البصله انها راه كافيه البنات، كافيه بصله كافيه بزاف ديال الحوايج وبزاف الظروف اللي حنا كنمروا فيها وفي هذا الفصل هذا اللي حنا فيه. يعني البصله كافيه. لهذا البنات انا كما كتعرفوا راني شاركت معكم فيديو، ما تبخلوش عليا باللايك، دخلوا وديروا لايك، بارطاجيو الفيديو. راه الا درتوا اللايك راه كيقطع كي هذا الفيديو كيوصل لعدد كبير من الناس، يعني حتى نتوما عندكم الاجر. يعني الا درتوا اللايك راه اليوتيوب كيقترحوا على بزاف ديال الناس. لهذا كنقول لك دخلي اختي ديري اللايك، كثروا اللايكات بزاف، ما تبقوش غير تفرجوا غير في الفيديو وصافي. ديروا اللايك، اشتركوا في القناه، بارطاجيو الفيديو ديالي، وانا راه كنحماق ونموت عليكم بصراحه. الاحلى متتبعين لهذه القناه اللي بكم كتزيد وكتزيد تكبر. بصراحه انا ما استغناش عليكم، نتوما اللي دعمتوني وشجعتوني، والفضل كيرجع لكم كاملين. كنشكر كاع المهمات اللي كيتبعوني وكيدعاو معايا بصراحه، وكاع خواتاتي صحاباتي كلشي كنتوما كلكم العائله ديالي. ولات عائله عندي كبيره الحمد لله، كنحمد الله. هذا كله بالفضل ديالكم نتوما. لهذا البنات داكشي علاش انا بغيت نشارك معكم هذا الفيديو. لهذا الغزالات ديالي كما قلت لكم شاركت معكم هذا الفيديو. نتمنى انكم حسن الظن ديالكم وديروا هذه الوصفه الحقه. نسيت اجي رجعي قولي لي. المهم هذه البصله هذه ممكن تعطيوها حتى الوليدات الصغار، ولكن البنات كنأكد عليكم ما تكثروش. انا كنقول لكم معلقه، يعني معلقه كبيره لينا حنا الكبار، اما الوليدات الصغار راه غنديروا ليهم غير معلقه صغيره، حيت هذه البصله راه كتشوفين فيها راه فيها انتيبيوتيك، كتصلح للحرق، كتصلح للسكر، كتقاد السكر. احسن من الدواء 1000 مره بصراحه. انت هذاك الدواء اللي كناخذو حنا كيحيد لينا المناعه، كينقص الوليدات المناعه ديالنا، كينقص لينا حنا كبار وكينقص لينا المناعه. حقاش في واحد يعني هذوك الادويه كلهم صعابين، ولكن باش كديري البصله وشي حاجه شي مكون في الدار وساهل بحال ما هكا راه واعر البنات، واعر البنات. وسولوا الجدوات ديالكم، سولوا بحال هكا، راه غادي تعرفوا ان الثوم والبصل غير الثوم ما بغيناش نديروا الثوم. كاين الناس اللي كيكون عندهم طونسيو ولا شي حاجه، حيت الثوم حتى هو انتيبيوتيك وحتى هو زوين، ولكن ما كيصلحش الناس ديال السكر. غير انا قلت لكم زعما الثوم حتى هو راه غزال وصحي وزوين. داكشي علاش. المهم البنات كما شفتوا انا شاركت معكم هذا المشروب هذا، مكون واحد ساهل البنات وما فيش شي حاجه صعيبه. وانا دابا والله الا دابا غنشربها قدامكم صراحه كاع ما ولفت البصله كاع ما كانت كتعجبني. انا شربته هو بصراحه قريطاش كيشوطهم كيشنشطهم، والريحه ديالها اللي ما قدرش على الريحه ديالها يمكن يسد نيفو بحال هكا، يسد الانف ديالو. وجغمه وحده باش يتهنى منها في دقه وحده. بنبقاو نشربوه بشويه حتى الوليدات ديروا لهم هكا، حيت هي شويه. انا ولفتها والله الا ولفت هاد الايام كنشربها بزاف، ولفتها صافي، ولكن ما تكثروش منها بزاف كيف ما قلت لكم. المهم البنات هذا هو الفيديو ديال اليوم. نتمنى انه نكون عند حسن الظن ديالكم، وسمحوا لي البنات الا غبت عليكم. عارفوا انني عندي شي ظرف ولا عندي شي حاجه هي كتخليني نغبر عليكم، الا المرض داكشي علاش. البنات كيف ما قلت لكم ما نطولش عليكم الفيديو، وقيلا ما عرفتش واش طولت ولا ما طولتوش. نتمنى ان يكون هذا حسن الظن ديالكم وينال الاعجاب بالفيديو ديالكم، وبارطاجيو مع العائله ديالكم. يلا نخليكم على خير، بسلام عليكم. فيديو اخر ان شاء الله قريب ان شاء الله. وإلا عندكم شي طلبات الف مرحبا، على راسي وعينيا، اي وصفه بغيتوها الف مرحبا. المهم نخليكم دابا، ما تنساوش اللايك الاشتراك البارطاج البنات، كثروا لي اللايكات بزاف. انا ما عرفتش علاش البنات كيتفرج وما كديروش اللايك، ما عرفتش.
الناس اللي كيديروا ديسلايك حتى هما مرحبا الف مرحبا. مرحبا باللي كيحط الراي ديالو واللي ما كيحطش الراي ديالو. غير هي اختي الا ما عجبكش الفيديو من الاحسن خرجي منه بلا ما تبقاي ديري ديك ديسلايك ولك حسن الاختيار يعني. داكشي علاش. المهم بنات بسلام عليكم، محل عليكم كاملين، كنحماق ونموت عليكم صراحه يا احلى متتبعين لهاد القناه ديالي وديالكم ان شاء الله. يلا نخليكم على خير فيديو اخر ان شاء الله. باي.